السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا البودكاست جديد. اليوم غادي نهضروا على la roue de la vie. تقدر تلقاو كاع les podcasts sur la page Facebook de l'artisan de la réussite. معكم وديع. Alors, c'est quoi l'objectif ديال هذا البودكاست؟ L'objectif ديال هذا البودكاست هو c'est pour répondre aux gens اللي كيتسائلوا هذا النوع ديال التساؤلات: واش نجحت في حياتي؟ واش انا تلفان؟ واش انا عارف راسي فين غادي؟ واش انا غادي في الطريق الصحيح؟ واش انا عندي une visibilité claire على كاع les aspects ديال حياتي؟ La roue de la vie, c'est quoi؟ C'est un outil de coaching, c'est un outil de coaching très puissant اللي بزاف ديال les coachs كيخدموا فيه، كيخدموا به، pardon. L'objectif شنو هو؟ هو غادي نحاولوا نردوه facile بحيث اي واحد يقدر يجي ويستعملو في دارو بوحدو بلا ما يتعاون مع حتى شي حد. La roue de la vie, c'est quoi؟ La roue de la vie هي عبارة على واحد 8 ديال les domaines، وهاد 8 ديال les domaines هما اهم les domaines اللي عندنا في حياتنا. كاين ال côté professionnel، كاين ال côté ديال الفلوس، كاين ال côté ديال ال social، كاين العائله، كاين spirituel، كاين الصحه، كاين développement personnel، وكاين le moi. وهاد la roue de la vie في هاد 8 ديال les domaines كتقول بانه aujourd'hui la vraie réussite شنو هي؟ هي نكون ناجح في les domaines ب8. النجاح ماشي هو نكون ناجح في ال domaine professionnel بوحدو، لا، النجاح هو نكون ناجح في هاد les 8 ديال les domaines المهمين كاملين. ولكن impossible تكون ناجح فيهم ب8 كاملين، ما يمكنش، لانه كما كنقول واحد المثل مغربي عندنا حنا: اللي كيقبض باليمن راه كيعطي باليسار. الا كنتي جايب 10 على 10 في ال domaine professionnel، كون متيقن بانه واحد من هاد les domaines او لا كاع هاد les domaines راك ما ناجحش فيهم. Alors, on va expliquer ça بشي شوية ديال ال détail. غادي نبداو بال côté professionnel. Côté professionnel، غادي نجي وغادي نتسائل وغادي نقول: واش الخدمة اللي انا خدام عجباني؟ واش هاد الخدمة هي اللي كنت كتشهيت نخدم فاش كنت صغير؟ واش les conditions فاش انا خدام عاجبيني؟ واش انا غادي في le droit chemin؟ كاع التساؤلات اللي عندهم علاقة بال domaine professionnel غادي نجي وغادي نطرحهم على راسي وغادي نحاول نلقى لهم اجابه. غادي ندوز un deuxième point اللي تا هو important، c'est la gestion financière. مزيان، la gestion financière، شحال من واحد غادي يجي وغادي يقول: انا ما كنربحش فلوس بزاف، c'est un domaine اللي qui m'intéresse pas. Je vous dis non. La gestion financière, peu importe شحال كتربح، كنتي كتربح 1000 درهم ولا 10000 درهم ولا 20000 درهم ولا حتى 10000 درهم، فاش كيكون الانسان عنده une vision par rapport الفلوس، كتكون عنده هذيك la vision ما عندها حتى شي علاقة بشحال ديال المدخول. انا غادي نعطيكم un exemple très concret اللي غادي نفهموه. الناس اللي كيكونوا يديهم مثقوبين، العبارة على هذا الروبيني هذا اللي كيسيل نقطة بنقطه، مثقوب هذا الروبيني، سواء عطيته 5000 درهم ولا عطيته 20000 درهم ولا عطيته 300000 درهم، يديها راه مثقوبه، غادي يبدا ديما كيخصو الفلوس. Mais هذاك السيد اللي عنده la notion ولا السيدة اللي عندها la notion ديال جميع الفلوس، peu importe شحال كتشد، كانت كتربح 2000 درهم في الشهر كتقدر توفر منها 100 درهم، كانت كتربح 5000 درهم توفر منها 500 درهم، 1000 درهم، كانت كتربح 10000 درهم تربح كيخصك كتوفر منها. يعني peu importe la somme اللي كتقبض راه كتوفر. والناس اللي ما كيصوروش، الناس اللي ما كيخبعوش، pardon، الفلوس، peu importe la somme اللي كيقبضوا راه ما غاديش يخبعوا الفلوس. غادي ندوز un autre point اللي هو très important، اللي هو ال social. الصورة ديال ال gobelet ما درتهاش هكاك، عندها مغزى et on va l'expliquer. ال social، غادي نجي غادي نقول شنو؟ غادي نسول نقول: شنو كدير انت بالنسبة لبلادك؟ Il va marquer واحد un temps d'arrêt، une fraction de seconde، غادي يسكت. كاين ناس واحد اخرين اللي نسولو غادي يقول لك: اييه، انا كندير ال social، كنساهم في العمل الجمعوي، c'est très bien. نقدر نسول مثلا المحامي، يجي يقول لي: اييه، انا بعض الناس اللي ما كيكونوش عندهم الفلوس، مواطنين مغاربه، كنتعاون معاهم وكنتصرف عليهم في القضايا ديالهم فابور، très bien. ولكن aujourd'hui انا لا ما عنديش والو، ما عندي لا فلوس، ما عندي لا savoir، ما عندي لا وقت ما نعطي. نقدر نجي نبدا بالحوايج basiques، بحال مثلا الناس اللي كيلوحوا الزبل في الزنقه، كيشرب في كاس. قهوة ولا الماء ولا شي شنو كيشرب، وكيجيو كيكمشوا كيلوحوا في الزنقه. يعني شنو كيدير؟ كيوسخ البلاد، كيوسخ الوطن ديالو. يعني الا جيت وما بقيتش كنلوح الزبل في الزنقه، غادي نجي نقول درت un premier pas بالنسبة للعمل الجمعوي، راني خدام ولكن بوحدي. كاين un autre point اللي كنقدر ندير اللي ساهل ونقدر نساهم به كثير في ال développement ديال البلاد. فاش كنا صغار الناس، كاين الناس اللي غادي يعقلوا عليها، فاش كانت الباكيه ديال الوقيد كان مكتوب فيها واحد ال message مكتوب فيه: انكم بتشجيع المنتوج الوطني تساهمون في اقتصاد البلاد. بمعنى واش انا فاش كنمشي نشري، واش كنشري كنقلب على un produit made in Morocco، صناعة مغربيه، ولا كيخصني لابد يكون على برا باش يعجبني؟ فاش كنشري produit ديال على برا راني كنربح الناس ديال هذاك البلاد، مع احترامي لجميع البلدان. ولكن فاش كنشري un produit made in Morocco انا راني كنساهم، je suis en train de créer des emplois d'une façon indirecte. غادي نشري منتوج مغربي باش غادي نشجع الاقتصاد الوطني، غادي نشري منتوج محلي. غادي تقول لي راه peut-être la qualité n'est pas la même، ولكن باش بغيتي تكون انت كتساهم في ال social، الا ما كنتيش كتسمح في حقك واحد شويه، c'est pas grave، la qualité n'est pas la même ولا ال produit المغربي غلا واحد شويه، فهذاك الغلا غادي نعتبرها انا صدقه وغادي نعتبرها داخله في العمل associatif. غادي ندوز la famille. درت التصويره ديال la famille، ديال عائلة مغربيه، الناس ديال جدودنا. Malheureusement حنا هاد la notion ديال la famille غادا وكتنقص، غادا وكتفلت لينا بين يدينا. La famille c'est hyper important. الا كنت انا اب كيخصني نقول واش انا دوك الوليدات اللي عندي واش انا idole ديالهم؟ واش انا كنتهلا فيهم مزيان؟ الا كنت زوج غادي نجي وغادي نقول واش ديك المراة اللي عندي واش انا كنعاملها مزيان؟ واش العلاقة ديالي كزوج مزيانه؟ الا كنت ابن وعندي والدين غادي نجي غادي نقول شنو هي العلاقة ديالي بيني وبين هذوك الوالدين؟ الوالدين هما الاولين، c'est hyper important. غادي نجي نشوف خوتي، ولاد عمامي، غادي ندور بكاع l'entourage ديالي familial وغادي نشوف واش انا effectivement عندي كندير شي حوايج زوينين او لا لا. من بعد ندوز لل spirituel، hyper important. Spirituel بالنسبة لينا حنا c'est peu importe الديانة ديالك، ولكن بالنسبة لنا حنا كمغاربه حنا في بلد اسلامي، غادي نجي نشوف العلاقة بيني وبين سيدي ربي، واش هذوك الاركان، واش الركائز ديال الدين، واش انا كنديرها ولا بعيد كل البعد؟ Ça aussi c'est hyper important. La santé، la santé est un sujet حتى هو مهم. انا اللي كنهضر معكم j'ai un énorme travail à faire dans ce sens. شنو هي la santé؟ واش الماكلة اللي كنعطي للجسد ديالي زوينة ولا كنعطيه التخربيق وكنعطيه les fast-foods وكنعطيه؟ واش انا كنحترم الجسد ديالي؟ Par exemple الا كان شي واحد diabétique، واش كيحترم المرض ديالو ولا ما كيتسوقش ليه وكيشرب المونادا وكياكل السكر à l'aise؟ شي واحد فيه الضيقه، il s'en fout royalement، كيكمي كارو. يعني on doit respecter le corps ديالنا، ça aussi c'est hyper important. Le développement personnel، développement personnel، par exemple هذا البودكاست داخل في ال développement personnel. واش انا ديما كنقلب في دماغي، كنحاول نخرج من la zone de confort ديالي ونقلب على حوايج واحد اخرين جداد، او لا je stagne؟ Et le dernier point c'est le moi. Le moi هو انا، واش انا مهلي في راسي؟ واش انا كندير الحوايج اللي كيعجبوني او لا لا؟ Ce qu'on appelle la notion de plaisir، est-ce que je me fais plaisir؟ حتى هي elle est hyper importante. Alors باش غادي ينفعونا هاد les domaines؟ باش غادي ينفعونا هاد التساؤلات؟ غادي يخليو تكون عندنا une cartographie، une image complète على فين واصلين في كل مستوى، وشنو هما الحوايج اللي كيخصني نخدم عليهم، وفين je dois canaliser mon effort pour bien comprendre la roue de la vie. La roue de la vie كتكون بحال هذا الشكل. الا لاحظتوا معايا هنا كاين des traits من 1 حتى ل 10. في كل domaine كيخصني نقط راسي sur une échelle de 1 sur 10. كيفاش؟ باش نعاونكم، نقبط مثلا ال côté familial، غنشد ورقة وستيلو وغادي ندير l'état actuel، فين انا واصل. ولكن ما تجيش ديرها fraction de seconde، tu dois être concentré، كيخصك تعطيها الوقت وكيخصك تكون عندك واحد l'œil critique، tu dois le faire d'une façon critique. ومن بعد نجي باش وغادي نكتب pour que ça soit parfait، شنو كيخصني ندير باش تكون العلاقة ديالي familiale parfaite؟ شنو كيخصني ندير؟ شنو ناقصها؟ ونجي وندير un seul point que j'ai envie d'améliorer. غادي نعطي un exemple très simple. عندي والدي عايشين معايا في نفس المدينه، كنمشي كنطلع عليهم une fois par mois. نجي نقول une fois par mois, c'est peu. نقدر نديفلوبي deux fois par mois, c'est rien, c'est un objectif qui est très facile, très simple, atteignable. نجي ونكتبو. Une fois كنسالي هاد l'étape, كندوز لواحد l'étape واحده اخرى, هي كيخصني ننقد راسي في هاد l'état actuel. فهاد الحوايج اللي كتبت par rapport لهادشي كامل, شحال واصل؟ Le cas هنايا نقدت راسي 4 على 10. كنرجع la roue de la vie وكنرسم هنايا un trait بانني واصل 4 على 10. Je fais la même chose بالنسبه le mois. مثلا le mois, état actuel, je sais pas, عزيز عليا الصيد, كنمشي كنصيد, عزيز عليا les échecs, عزيز عليا الموسيقى. Est-ce que je me fais plaisir? وشنو هما الحوايج اللي ناقصني pour que ça soit parfait? وكنجي عاوتاني et je donne une note. في هاد le cas, on a noté هاد السيد 7 على 10. غادي يجي le mois وغادي يدير 7 على 10. من بعد le côté professionnel, ومن بعد غادي يدوز على كاع les domaines, 8 ديال les domaines. Bien, دابا حنا سالينا ولقطنا. شنو هي l'étape suivante? L'étape suivante هي كيفاش غادي نحللوا هاد النتائج اللي كاينين قدامنا هنا. J'ai pas besoin d'être ni un génie ni un coach pour savoir que هاد le monsieur عنده un travail à faire en termes de santé. La priorité ديالو هي sa santé. Il a un effort à faire. بغى يدير un travail, بغى يحط un plan d'action كيخصو يديرو هنا. علاش؟ هنا c'est la note اللي ناقصه في جميع les domaines. La gestion financière مزيان, le mois مزيان, راه يقدر ينقص شويه من هنا وينقص شويه من هنا, c'est pas grave. علاش هي سميتها la roue de la vie? Ça aussi, c'est hyper important, la roue de la vie, لان كيخصها الدور باش الحاجه تمشي للقدام. كيخصها تكون بحال الشكل ديال الرويضه, كيخصها الدور. هنا الا كانت عندي رويضه ديالها بحال هذا الشكل, ما تدورش مزيان. L'objectif ديالي شنو هو؟ هو نكون نحقق un équilibre ما بين هاد الثمانيه ديال les domaines ونقطهم كاملهم بحال بحال. C'est pas grave الا نقصت من هنا باش نزيد لهنا, ولا نقص من لهنا من le mois باش نزيد لهنا, c'est pas grave. ولكن المهم هو نحاول نحقق un équilibre في les domaines ثمانيه. بزاف ديال الناس كنلاحظوهم في l'entourage ديالنا. شوف, كتلقى شي واحد مثلا sur côté professionnel 10 على 10, ولكن كتلقاه مضيع حوايج واحد اخرين, peut-être sa famille, peut-être social, peut-être spirituel, on sait pas. كتلقى شي واحد مثلا في spirituel 10 على 10, ولكن الا كنتي spirituel 10 على 10, راه peut-être مضيع حوايج واحد اخرين, développement personnel, peut-être ta santé, peut-être ta famille, on ne sait pas. Et du coup, c'est quoi la réussite? La réussite هو يكون عندي un équilibre ما بين الثمانيه ديال les domaines. Bien. Alors غادي ندوزو لواحد le point واحد اخر اللي هو مهم جدا, اللي غادي نجي وغادي نشوف. الا لاحظتوا معايا هنا في هذا الربعه, c'est intérieur, c'est par rapport à moi, عندهم علاقه بيا انا, que بيا انا. وهادو عندهم علاقه بالعالم الخارجي, ils dépendent ديال العالم الخارجي. هاد الربعه اللي هنا, c'est intérieur, وهاد الربعه اللي هنا, ils sont extérieurs. هنا ان شاء الله la prochaine fois غادي نهضروا على ce qu'on appelle l'intelligence émotionnelle او الذكاء العاطفي. وفي وسط الذكاء العاطفي كاين جوج ديال الذكاءات مهمين, اللي هو l'interpersonnel و l'intrapersonnel. كيفاش انايا داير بيني وبين راسي, لان هذا c'est un dialogue interne بينك وبين راسك, وهذا c'est un dialogue externe بينك وبين الاخر. J'espère que البودكاست ديال اليوم كان intéressant. L'objectif ديالو هو تعرف في les 8 ديال les domaines المهمين راسك فين واصل, وتحاول دير un plan d'action, تحاول تخدم عليه. Je vous remercie encore une fois. Merci de partager le podcast و à très bientôt إن شاء الله.